الزوز تقول عسلامة، السلام عليكم وعسلامة للتوانسة الكل. رجوع إلى الهوية. آه برشا توانسة هما يعرفوا الحقيقة، يعرفوا، ما تقوليش ما يعرف، يعرف والله يعرف. أما شنو هو عندنا في تونس حاجة اسمها، يعني كما نقولوا احنا كل واحد عنده راي، راي حاجة ذي راي وهو معناتها راي. لا، ما عندناش حتى راي، احنا ما نعطوش راي، ما نعطوش حتى شيء، احنا نمشوا بالصحيح، بالصحيح، فهمني؟ بالصحيح هذاك هذاك ما ثماش حاجة. شوف شوف، تقول انت قرطاج، قرطاج على الراس والعين، قرطاج، احنا قرطاجيون. وشكون من القرطاجيون؟ امازيغ. قرطاجيون امازيغ 100%، فهمني؟ يعني معناتها ديما واحد كي باش يرجع باش يقول لك قرطاجي وما نعرف شنو، وبعد باش يقول لك يعني فونيقي او الحاجه. non، الفونيقيين ماهمش توانسه، عمرهم ما كانوا توانسه. الفونيقيين من لبنان. نزيد نكسر راسي ونزيد نقولها مرة أخرى، الفونيقيين ماهمش توانسة، عمرهم ما كانوا توانسة. الفونيقيين عمرهم ما كانوا شمال افريقيا. الفونيقيين جاوا من لبنان. يا ناس، يا عالم، يا ما شنو، تعلم ومنين جات هالاليس هذية، اليس اللي تحكوا عليها وتحكوا عليها معناتها كيما هكا، هي هي اوه اوه ونار شنو، وكاتبين كتب عليها وكذا وكل شيء، وهي معناتها مجرد يعني حكاية، ما فيها شيء، مجرد حكاية، قصة، قصة أسطورة، فهمني كيفاش؟ علاش ما تحكوش على يغورتا؟ علاش ما تحكوش على ماسينيسا؟ جبل يغورتا، ها جبل يغورتا، ها عندنا في تونس جبل يغورتا. علاش ما تحكوش على جبل يغورتا؟ جبل يغورتا كان بالحق كان يحارب ضد الرومان. اي نعم يا سيدي، تونسي يحارب ضد الرومان، تونسي يغورتا، امازيغي تونسي يحارب ضد الرومان، اي نعم. وعلاش ما تحكوش عليه؟ حتى دينار اللي كان فيه يغورتا، دينار نحيتوه خاطر فقوا به اللي هو امازيغي. علاش نحيتوه الدينار هذاك؟ نتذكر، انا نفكر الدينار هذاك بكدا بكدا زاد. المهم ربي يهدينا وربي معناتها يخلينا بلادنا تونس. تونس ديما الأولوية، تونس ديما نفتخروا بها تونس، نفتخر بالهوية نتاع تونس. والناس قاعدة تفيق بشوي بشوي، الناس قاعدة تفيق على الواحد. حتى يعني حتى الحاكم كان في تونس، معناتها واحد نسوق في الموتور، انا معناتها نسوق بالموتور، نتوكل على الله معناتها باش نمشيو مسافة طويلة شوي باش معناتها نسلم على صاحبي معناتها، فهمني؟ وقفت هكا بالتليفون قدام الجزرنة، فهمني؟ وقفني ال militaire، قال لي فاش تعمل تصور؟ ضحكت انا. قال لي، شافني معناتها قاوري، معناتها بين قوسين قاوري، معناتها اللي انا مولود في الخارج معناتها. قال لي، خزر لي، قال تضحك علينا؟ هو قال لي، ايش قال لي هو؟ قال لي هو امازيغي. ما دام انت تعرف، انا ما في باليش ان انت تعرفهم الامازيغ اصلا. الحمد لله كي تعرف الامازيغ. قال لي امازيغي، شنو اش تعمل هنا؟ تصور في فاش تصور كل شيء؟ انت تخالف القانون. هو فهمني، حبني، حب يبازيني، فهمني، كل شيء. قلت له والله انا فهمني ما نعرفش، انا هنا زياره، جيت زياره عندكم في تونس وكل شيء، عند معدي vacances في تونس وما نعرفش القانون بالكدا وسامحني، فهمني؟ المهم معناتها هاي ما لقاش نعملوا له هذايا الامازيغ هذايا، فهمني؟ هكاكا، فهمني؟ عاد يعني قلت له هاي مالا تعرفش كيفاش، انا في مخي نفكر نخمم هكا، مادام هو قال لي معناتها امازيغي، عاد الحمد لله تعرف اللي ثم على الاقل امازيغ في تونس. هو يعرف روحه هو امازيغي. هذاك هو شنو احنا توانسه نخبوا، نخبوا حاجه اللي نعرفوها، نحبوش يعني نستعرفوا بها. نقولوا عربي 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 عربي، كل شيء عربناه، كل شيء خربناه، كل شيء. مانيش عربي يا خويا، مانيش عربي. ماناش عرب، ماناش عرب. كل شيء عربتوه، طريق عربي، قصة عربي، خبز عربي، دار عربي، حوش عربي. الزح شنو بقى؟ ما بقى حتى شيء. حتى الكسكسي عربتوه، كسكسي عربي، هريسة عربي، زح ياك. هاو الغاز دم الغاز قريب غدوة ينال إن شاء الله، وديما العلم يرفرف. آمين. وثمن مقامة ارتفاع.